بالنسبه للحليب ديال الناقه ضروري تنكونوا عازلين لها ولدها على حساب باش ما يضرش الحليب بزاف. ودي دابا خصنا نطلقوه عليها باش تعطى في الناقه عاد نحلبوها. برافو برافو، يلا شكرا. قطع هذا صح. عطيني واحد المساحه كنصور خويا وصافي. كنت نفكرك غير باش دابا حتى الحليبه ديال الناقه ضروري خصك تخلي ليها الابن ديالها. الميكرو قلت لك دابا ضروري خص الولد ديالها حتى هو تخلي له شويه واحد قيمت واحد الحق ديال واحد يطرق الاربع 2 مرات 3 المرات في النهار هكا. بالنسبه للحليب كي كما سبقت قلت لك تطلق ليها ولدها باش تعطيك الحليب. نحلبوها تنخلو الابن ديالها حتى هو باش يرضع، لحقاش باقي صغير خصو ضروري من الحليب باقي ما تياكلش مزيان. من هنايا تنمشيو نصفيوه الهيهات، نصفوه في الصفايه ونديروه في القرعه، وديك الساعه تنعطوه للكليان للزبناء ديالنا. علاش نصفوه؟ على حساب طيح فيه شي خشه مثلا ولا شي حاجه. ومنين تبغي تحلب مثلا ضروري كيما شفت خصك تغسل يديك. معنا طفلة يافعة من مدينة فاس، مدينة العلم والفرقان، وإحنا متواجدين في باحة مدخل مدينة فاس، ومعنا ضيفة ليس كباقي الضيفات. كاسمك الله؟ اسمي ريتاج. شحال في عمرك؟ 7 سنين. 7 سنين أو 7 سنوات؟ 7 سنوات. سبق لك ريتاج شربتي الحليب تاع الناقة؟ فات لي شربته مرتين. وكي جاك هاد الحليب؟ جميل جدا. ياكي؟ وكيجيبكم باباكم دائما هنا؟ نعم. ولفتوا هاد المكان؟ نعم. هاد الحليب تاع الناقة اشنو فيه على حسب نظرك انت؟ فائدة ويطول الهضم ويعالج الامراض. نعم. ريتاج تبارك الله عليك. شكرا لضيفتنا العزيزة، متمني لها آفاق إن شاء الله ومستقبل زاهر في حضن والديها وحفظها الله. معنا ضيفة أخرى اللي أتت من مدينة وجدة الألفية، وراها الآن متواجدة بمدينة فاس، والغرض يفي على أنها جاءت إلى هذه الباحة اللي موجودة فيها حليب الناقة، وكعرف وكعادة عندها وكتقليد كتشرب من حين لاخر هذا الحليب، على انها شربت هذا الحليب منذ الصغر نتاعها، وبغينا تعطينا معلومات حول فوائد هذا الحليب. عطينا الاسم الكريم. رميساء. فاش كتقراي رميساء؟ في الاولى اعدادي وغنطلع الثانيه اعدادي. شحال في عمرك؟ 12. 12 عام. فيك شربتي هذا الحليب شحال كان في عمرك؟ كنت يا صغيره. كنت عاد صغيره، ومنين شربتيه لقيتي عليه شويه صحتك وداك الشيء؟ واه فيه فوائد؟ واه بزاف. ياكي؟ وتعودتي انك دائما جيت تشربيه ياكي ملي كنتي صغيره؟ قولي لنا شنو قالوا لك الصديقات تاعك والاستاذ تاعك في القسم منين شافوا
عندك واحد النمو سريع والحمد لله شديت صحتك. واش سقساوك على السبب تاع حد او لا نوع التغذيه اللي كتناولي؟ واه كانوا يسولوني وقلت لهم باللي انه مره كنجي نشرب حليب الناقه. باش كتنصحي الفتيات والفتيان باش يشربوا هذا الحليب؟ واه يشربوه مرة باش يكون عندهم نمو متكامل. المكان هو باحة او مدخل مدينة فاس، طريق إموزار. الحدث هو تربية الناقة وعرض حليبها للبيع. معنا احد مروضي الناقة بالمغرب، وبغينا يوضعنا على الصورة ابتداء من الاستهلاك نتاع المواد الغذائية بالنسبة للناقة الى اخر محطة، وهو تقديم هذه مادة الحليب نتاع الناقة الى المستهلك. الى سمحتوا نعم سيدي الاسم الكريم. الاسم الكريم مبارك عبد الهادي، ولكن الاسم باش معروف باسم الوالد ولد عزوز. بغينا تعطينا واحد النبذة على المسار نتاع التربية نتاع الناقة. بالنسبه للمواد الاستهلاكيه للناقه ما تنلعبلهاش على شي حوايج، تنجيب لها الفصه من منطقه الشرق بوعرفه، وتنجيب لها الشوك على حسب الحليب وعلى حسب العطن باش يبقى في الجوده ديالو. بغينا نشوفوا المزايا الحقيقيه، وشوف ما بغيناش غير نتباهاو، ما بغيناش نكذبوا على المواطن، بغينا نتسموا شويه بالموضوعيه، واللي ياكل الانسان ياكله حلال. اشنو هي الفوائد الحقيقيه نتاع حليب الناقه على حسب تجربتكم؟ على حسب تجربتنا استاذ، حنا كنا في مدينه الريساني مولاي علي الشريف، كنا تيجونا الناس السماك على حسب كورسيرات تشد السرطان، على حسب العطن ديال الناقه وعلى حسب الحليب. بالنسبه للسكر الضيقه المناعه، بالنسبه للحليب الناقه هو الحليب الواحد اللي تيشبه الحليب الام بالنسبه للاطفال، ما عندكش مشكل تعطيه لهم.